عليكم المشاهدين، مرحبا بكم في قناتي. كي بقيتو لاباس عليكم؟ مزيانين صحيحه لاباس؟ كدوزوا العطله ديالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحه جيده ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم لي طارت ديال التفاح. كيجيو غزالين بلا بات فيتي، كيجيو غزالين، كيجيو فنين. عندنا هنا 3 الكيسان ديال الطحين ديال العنبه وبالطحين الممتاز. عندي هنا الزبده 250 غرام، الزبده ديال التوراق اللي كنورقوا بها لاباط باش كتجينا زوينه. عندي هنا 3 المعالق ديال الزيت. شوفوا هنايا 3 المعالق ديال الزيت بالعبار. هاد العبار اللي باقي شتو غير حد هنا، هذا كنزيدوه ماء، ها هو معبور نيشان. عندي هنايا الطحين باش غادي نورق. عندي هنايا السكر البني. عندي جوج ساشيات فاني. عندي واحد الرشه غادي نحتاج ديال القرفه. عندي هنا طريف ديال الزبده اي نوع بغيتو ديرو، ورشه الملح خلاص، والتفاح والحامض باش غادي نصايبوا الكومبوت ديالنا على بركه الله. غادي ناخذ واحد رشه الملح غير شويه. غادي ناخذ الزيت 3 المعالق عندي هنايا. راه ما كتحتاجش دليك ولا شي حاجه. غادي نجمعوها ولاباط ديالنا كتجينا شويه قاصحه. دابا غادي نضيف الماء ونجمعو غير برؤوس الاصابع حتى تجمع لنا لاباط ديالنا. والعجينه راه قلت لكم كتجينا قاصحه، ما كتجيش خفيفه. هانتوما صافي غادي نجمعها مزيان ونوريكم الطريقه ان شاء الله بحول الله. شتو العجينه هكا كتجي، شتو راه ماشي قاصحه ماشي خفيفه، بين وبين باش تجينا في الطرق هي هذيك ان شاء الله. الباط ديالنا راه خليناها في الثلاجه ترتاح. دابا غادي التفاح راني قشرته، غادي نحتاجو 4 ديال التفاحات. غادي نقطعوهم مكعبات. هانتوما انا غادي نشارك معكم مرحله بمرحله. بهذه الطريقه غادي نقطعوا التفاح ديالنا. عندنا 4. بالنسبه للاباط الا بغيتو تضاعفوا الحجم، بغيتو ديروا الكميه كثيره، غادي تزيدوا 3 الكيسان الاخرين ديال العنبه ديال الطحين، وزيدوا القياس ديال الزيت والماء. بالنسبه للتفاح دابا 4 ديال التفاحات انا هما قطعتهم. غادي نزيد عليهم 3 المعالق ديال السكر البني. بسم الله. غادي نزيد عليهم واحد القريصه غير شويه ديال القرفه هكا. وغادي نزيد هاد نص كاس ديال الماء. دابا التفاح ديالنا قطعته وسالينا، درنا المراحل كامله، الحامض، القرفه، السكر البني، الماء. دابا غادي نردوه على البوطه. من تشوفوا التفاح صافي طاب، غير تقيسوه بيدكم بفرشيطه او شي حاجه تعرفوه صافي طاب. ديك الساعه غادي نحطوه ونزيدوا عليه المكون اللي باقي، الزبده والفاني. كلشي مفهوم. يلا دابا غادي ردونا على البوطه يطيب ونكمل معكم ان شاء الله. هيا التفاح ديالنا ها هو وجد. هذا هو الطياب ديالو. شفتوا شحال نقص ولا غير شويه. دابا غادي نضيف له هاد الطرف ديال الزبده ونخلطو مزيان. وغادي نزيدو 2 ساشيات ديال الفاني صافي، ونحرك. وغادي نطحنوه بالميكسور باش يعطينا كومبوت بحال اللي كنصايبوا لي كومبوت ديال الدراري الصغار، تقريبا بحال هكا. نخلطو هاد الزبده باش تذوب، غير طريف صغير، ما كنحتاجوش بزاف. واحد النكهه ما نقول لكمش كي طالعه واعره، النكهه خطيره جات فنه كتشهي في الحقيقه. انا نكمل معكم ان شاء الله بهذه الطريقه ونطحنوا ونوريكم ان شاء الله. هو الخليط اللي تحصلنا عليه دابا غادي نخليوه يبرد، وغادي نمشيو للاباط ديالنا باش نورقوها ونشارك معكم كلشي ان شاء الله بحول الله. لاباط ديالي انا خرجتها، غادي نبدا نخليوها تقريبا نص ساعه في الثلاجه عاديه. غادي نضيف الطحين باش غادي نورق. بسم الله. غادي ناخذ الدلاك ديالي. بسم الله على بركه الله. لاباط ديالي انا سرحتها، قطعت الزبده 125 غرام، درتها نتوما شفتوا الطريقه كيفاش، والطريقه الثانيه هكا. بسم الله. ونضيفوا الطحين، نورقوا ونضيفوا الطحين. هانتوما دابا انا غادي ناخذ هاد الطرف هذا
مع الطرف هذا ونورقو عاوتاني تنحصلوا على عجين مورق ساهل ماهل. ان شاء الله تجربوه، كيتحتاج في رمضان نديروا به اي حاجه بغيناها ديال المملحات. نتوما تخدموا ونبقاو ديما نقادو الجناب بيدينا بهكا بهذه الطريقه باش ما تجيناش عريضه بزاف. بعد ما ورقنا الطرق الاولاني دابا انا غادي ندير الطرق الثاني، وديما نقادو باش يجيونا الجناب مقادين، نقادوهم بيدينا بهذه الطريقه هكا ونجبدو منا. دابا العجينه ديالنا لاباط ديالنا ها حنا درناها في الميكا، باقي دابا ورقناها على 2 مرات وباقي لنا 2 مرات اخرين. دابا غادي نديروها في الثلاجه تقريبا نص ساعه ونوليو عاوتاني نورقوها ان شاء الله. لاباط ديالنا ارتاحت نص ساعه تقريبا، غادي نحيدها من البلاستيك الغذائي نديروها غير شويه ونضيفو الطحين. غادي نضيفو الطحين من تحت والفوق. بالنسبه للطرق ديما هذه تجينا على اليمين نخدموها على اليمين، ما نديروهاش على اليسار باش تعطينا لاباط ديالنا زوينه. دابا غادي نضيفو بهذه الطريقه كما درنا الطريقه الاولى غادي نديرو الطريقه الثانيه. شوفوا كي جات. دابا انا طويتها. دابا هاد الجنب هذا دائما كنقول لكم بحال اللي قلت لكم قبيله، الجنب هذا ديما كندوروه هكا ويجينا على اليمين ديالنا باش تجي التوريقه زوينه. يعني المرحله الثانيه الثالثه بعد ما سالينا لاباط ديالنا دابا انا غادي نضيفها في البلاستيك الغذائي نخليوها واحد نص ساعه في الثلاجه باش نكملوا هذا ديالها. بالنسبه اللي بغى يحتفظ بها ما بغاش يخدم بها يخليها هكا ويديرها في البلاستيك غذائي او السلوفان، ومن بعد نخدموا بها عاوتاني المملحات ديالنا ان شاء الله. غير باش ما ننساش بالنسبه للطرق راه عندنا 4 المرات ديال الطرق بلاباط ديالنا باش يكون عندنا المجموع ديالنا هو 4. راه كلشي مفهوم. دابا انا غادي نديرها في البلاستيك الغذائي ونكمل معكم. لاباط ديالنا هي وجدت، وحده انا كنت مصايبه 2، وحده غادي نخليها في المجمد من بعد غادي نحتاجها، وحده غادي نشاركها معكم ان شاء الله. لاباط ديالي انا غادي نقسمها على 2، غادي نخدموا بها 2 شكيلات. دابا انا غادي نورق، ما غاديش نورقوها طويله، غادي نجيبوها على شكل مربع وما نورقوهاش رقيقه بزاف، بين وبين. دائما نديروا الطحين هو اللي كيساعدها على التوراق. هو السمك اللي تحصلنا عليه هانتوما كتشوفوا راه ماشي غليظ، رقيقه شويه. وغادي نرشمو بالمرشم ديالنا ونديرو في ليمون. تقدروا ديروا منها حتى الميني بيتزا حتى هي راه كتجي زوينه. ديروا بها ليكيش، اي حاجه مالحه بغيتو ديروها بها ديروا. انا غادي نشد الليمون ديالي. اصلا الليمون ملي كيكونوا مخدومين فيهم راه ما كيلصقوا ما والو. اصلا لاباط ديالنا فيها الزبده صافي. انا غادي نلبسها بهذه الطريقه هكا. شفتوا كي كتجي؟ نغرقوا شويه هكا غير بشويه، وانا غادي نكمل معكم بهذه الطريقه. بعد ما سالينا لاباط ديالنا في ليمون، هذا هو القياس اللي عطاونا العجينه الاولى اللي قسمناها على 2، وضروري غادي نتكوها بالفرشيطه باش لاباط ما تطلعناش بهذه الطريقه هكا. وغادي ناخذ التفاح، راه التفاحه قشرناها وقطعتها بحال هذه الطريقه هكا. التفاح غيكون رقيق بحال هذا السمك هذا.
صافي. وغادي ندير فوقو منه السكر البني بهذه الطريقه غير شويه، ونديرهم في الفران يطيبوا. دابا انا غادي نشارك معكم النص الاخر. غادي ناخذ هنا عندي سنيده وساشي ديال الفاني، خلطتهم. غادي ندير له باش نصايبوا البالمي، نكثروا مزيان. غادي نديروا الفوق وغادي نقلبها بهذه الطريقه هكا. دابا انا غادي نورق. هانتوما غادي نديروه على شكل مربع. هانتوما هذا هو السمك اللي تحصلنا عليه. هانتوما شفتوا، هانتوما راه ماشي غليظه. دابا لاباط ديالي انا سرحتها وزدت لها شويه ديال السنيده. ونجيبوا الطرف الاخر الثاني هنايا. غادي نزيد عاوتاني سنيده فوق الطريقه الاولانيه اللي درنا. غادي نجيبوا عاوتاني هاد الطريقه هكا، ونزيد الطريقه الثانيه عاود هكا. باش كتعطي هذيك النكهه وديك الطراوه ديال السكر. صافي. بعد ما سالينا لاباط ديالنا، غادي نعبر الصبع ديالي هكا. هانتوما الصبع ديالي بحال هكا، وغادي نقطع بالموس. وغادي نزيد ديما نعبر ديما على صبعي. اللي كان صبعو عاوتاني غليظ راه حاجه اخرى واللي صبعو رقيق راه عاود حاجه اخرى. سمحوا لي على هذه الملاحظه. صافي انا غادي نكمل بهذه الطريقه ونردهم في الفران يطيبوا مع الشكل الاولاني ديال لي كومبوت، ونكمل معكم ان شاء الله. لاباط الثانيه احنا صايبنا فيها لي بالمي. هادو هما لي كومبوت ديالنا اللي طاطو راهم كيطيبوا. وغادي نديروا هاد البالميات ان شاء الله. هانتوما بعد ما سالينا هادو لي طارطوليت ديالنا بلي كومبوت وبالتفاح، شفتوا المنظر جا غزال، جا ذهبي. طيابهم غير بالنسبه للفران من الاحسن اعلى درجه غادي ديروها الفران ديالكم، وكنرافقوهم بقهيوه او نيسكافي او شي كاس ديال اتاي معطر على حقو طريقو ان شاء الله. نتمنى تجربوهم. وشنو نتمنى لكم؟ عواشركم مبروكه بالصحه والهنا والعافيه. وما تنساونيش في تعليقاتكم وفي الكومونتيرات ديالكم وفي اللايكات. لايكات لايكات. الله يجازيكم بخير وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله.